هاد الحلوة ديال دوك المعكازات، ولكن دوك المعكازات الذواقات 5 étoiles. هاد الحلوة خطيرة يا البنات، خصكم تجربوها باش تعرفوني علاش كنهضر. 4 ديال المكونات ونفس القياس فيهم بربعه بيهم صافي، وغيخرجوا لك هاد التحف. وراه فاش تذوقوها راه ما غتبقاوش، غتبقى ديما في داركم. كتاخذوا 160 غرام ديال شي نوع د المكسرات. انا درت noisettes، هي في الحقيقة كتصايب ب noisettes، ولكن مرة مرة كنبقى نبدل. نفس القياس غتاخذوه زبدة، ونفس القياس سكر، ونفس القياس طحين. صافي هادشي اللي فيها. وخلطوا هادشي مزيان، ماشي ضروري بخلاط، تقدروا ديروها بيديكم، وغتحصلوا على خليط بحال هذا. غادي ديروا هاد دويورات صغيورين، خذوا غير شوية د العجينة وما تبسطوها ما حتى حاجة، خليوها هكا مكوره. فاش غتدخلوها للفران راسها غادي تهبط بحال هكا، وغادي تلصقوهم بالشوكولاط، اي شوكولاط. انا ذوبت ال chocolat au lait ولصقت به، ما غاديش تيقوا النتيجة كيفاش دايرة. فيها واحد التعليكه في الحقيقة انا لدابا مازال ما عارفاهاش منين جات، mais راش غنقول لكم من اروع ما يكون. جربوها وردوا عليا الخبر، وما تنساوش هذاك ال like الزوين ديالكم، تعاليقكم، بارطاجيو الفيديو. مهم تبقاو على خير.